المزمور السابع. يا رب إلهي عليك توكلت، خلصني من كل الذين يطردونني ونجني، لئلا يفترس كأسد نفسي هاشما إياها ولا منقذا. يا رب إلهي إن كنت قد فعلت هذا، إن وجد ظلم في يدي، إن كافأت مسالمي شرا وسلبت مضايقي بلا سبب، فليطارد عدو نفسي وليدركها، وليدس إلى الأرض حياتي، وليحط إلى التراب مجدي سلاه. قم يا رب بغضبك، ارتفع على سخط مضايقي، وانتبه لي، بالحق أوصيت. مجمع القبائل يحيط بك، فعد فوقها إلى العلا. الرب يدين الشعوب، اقض لي يا رب كحقي ومثل كمال الذي فيا، لينتهي شر الأشرار وثبت الصديق، فإن فاحص القلوب والكلى الله البار. ترسي عند الله مخلص مستقيمي القلوب. الله قاض عادل وإله يسخط في كل يوم، إن لم يرجع يحدد سيفه، مد قوسه وهيأها، وسدد نحوه إله الموت، يجعل سهامه ملتهبة. هو ذا يمخض بالإثم، حمل تعبا وولد كذبا، كرى جبا وحفرة فسقط في الهوة التي صنع، يرجع تعبه على رأسه وعلى هامته يهبط ظلمته. أحمد الرب حسب بره، وأرنم لاسم الرب العلي.